البنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله اموركم تكون كلها مزيانه وزوينه بحالكم. اليوم جيت في صباح جديد، نهار جديد. بغيت نشارك معكم واحد لا ريسيت غزاله، واحد الكيك كلاسي. مهم تيجي انيق بزاف، تيجي زوين. المناسبات ديالكم تقدروا انكم ديروه، تيجي كانك شريتيه من الباتيسري. صراحه انا متاكده الا جربتوه ما عمركم تعاودوا تشريو هاد النوع ديال لي باتيسري من المحلات. غادي نبداو على بركه الله، تبعوا معايا المراحل كما هي، ان شاء الله غادي تصدق معكم وغادي تعجبكم، انا متاكده. غادي نبداو على بركه الله بالمقادير ان شاء الله، وحنا كنديروا الطريقه. يلا غادي نبداو. اول حاجه غادي ناخذوا البول اللي غادي نخدموا فيه، الاناء اللي غنخدموا فيه، يعني غنطلبوا فيه البيض، غنديروا فيه كلشي. هنا عندي 5 ديال البيضات، مهم الحجم ديالهم هكا كبير شويه، مهم ما كبير ما صغير. فغادي نحط غادي ندير البيض عندي هنايا. سمحوا لي غادي ندير شي حاجه وندير فيها الزبل شايفون. المهم غادي نصايب البيض عندي كامل، يعني البيض ديالو صفر هكا كومبلي. ضروري من لي زاكسيدون طرافاي ضروري من الحوادث. صافي غادي نكمل البيض ديالي. اسمحوا لي غادي تسمعوا شويه ديال الصداع ديال لا ماشين، الماكينه ديال الصابون. صافي المهم غادي ندير البيض، من بعد غادي نزيد ساشي ديال الفاني، وهنا عندي كاس ونص ديال السكر. المهم اللي جاتو كاس ونص بزاف يقدر ينقص، المهم انا كنتمنى انكم ديروا زعما هادشي هكا بحال المقادير مضبوطه بحال هكا. اللي ما كيبغيش الحلاوه بزاف يقدر يدير فقط غير كاس او كاس وربع، يعني الحلاوه ماشي مشكل. وغادي نطرق هاد المكونات هادو مزيان حتى يطلع لينا، يعني كيولي البيض بيض بحال شكل واحد لا كريم. انا غادي نطلع وغادي نرجع معكم باش نوريكم الشكل ديالو من بعد ما كنطلعوه مزيان. ها هي. المهم دابا انا طلعت البيض كما قلت لكم. غادي ناخذ الصفايه ضروري، وغادي نزيد طحين شويه بشويه، ما غاديش نزيد كلشي بدقه واحده. غادي نزيد عندي هناك غادي نحتاجو كاس ونص، يعني دابا انا هاد الكاس هذا غادي نبقى نزيد شويه بشويه، وضروري انا كنزيد وانا كنغربل. تقريبا نقدر نقسم هاد الكميه هادي على 3 او 4 بحال هكا، وانا كنخلط من التحت للفوق باش ما كيهبطليش ديك الخليط ديال البيض اللي درنا. شويه نعطيوها الخاطر باش الجينواز ديالنا كتجي مفشفشه، كتجي زوينه كما بغينا. غادي نعاود نزيد نزيد حتى الكاكاو. عندي هنا 2 معالق. يعني كما شفتوا كيبقاو لنا دوك الشوائب.
باش كتجينا الكيك ديالنا ليس ومزيانه. المهم انا هنا غادي ندير هاد لاطه هادي. لصقت البابي كوسون بحاول انني نديرها مثلا هنا، ندير المول نطلعها وعاد نقسمها. فانا اختاريت انني نديرها في هاد اللاطه ومن بعد غادي نقسمها. نتمنى تكون الفكره واضحه. وغادي تخرج ليا جوج طبقات ديال الجينواز. فانا هذا هو القطر، يعني سمك الطول ديالو والقطر والعرض ديالو اللي غادي نخدم به ان شاء الله لاطاغ ديالنا. صافي هنا غادي نخوي الخليط من بعد ما هكا تكون ليا مزيان ولا خليط يعني هكا متجانس. غادي نحاول نهز يديا حتى الفوق ونخوي. اللي خاف ان البابي كويسون تلصق عليه الجينواز يدهنها بشويه ديال الزيت. المهم انا غادي نخوي دابا على بركه الله. بسم الله غادي نحاول نهز يديا الفوق على ما قديتو. قد ما هزيتو يديكم مزيان الفوق قد ما مزيان باش داك الهواء كيدخل وكيدينا الجينواز هكا مفشفشه وزوينه. غادي نهز يدي كما قلت لكم. نحاول نهبط الخليط ديالي كامل. ودابا غادي نحاول هكا نسرحها نطاليها مزيان على اللاطه ديالي. كما كتشوفوا ان هذا الخليط كيجي فيه دوك واحد البقعات، يعني انا خليط راه مخلط مزيان وانه فيه الهواء، يعني راه ناجح معاها. ماشي غادي نزيد كمان غير بشويه، تعاملوا معاها غير بشويه. انا خاص ما نستخدموش العنف. المهم هكا نجيبوها قياس واحد في الجناب، يعني ما تجينيش جهه غليظه جهه رقيقه. صافي دابا غادي ندخلها للفران. من الاحسن يعني البوطه تكون مهيله بزاف، يعني كما كنغاديو نصايبو الكيك وتكون قل شي شويه، يعني تكون بحال الشميعه، ونخليوها طيب على خاطرها. ومن بعد غادي نرجع معكم في الوقت اللي غادي تكون كطيب. غنكون كنوجد السيرو اللي غادي يكون فيه كاس د الماء وفيه السكر، بعدين المعلقه ديال السكر. تقدروا تنسموه سوا بالحامض سوا بالفاني سوا بالقهوه، يعني كل واحد والاختيار ديالو. انا هنا غادي نختار انني ندير ربما غندير قهوه سريعه الذوبان او الفاني، يعني بجوج بهم كيتواتاو مع المطيخ ديال الشكلاط. وغادي نرجعوا باش نوجدوا ان شاء الله الكريمه اللي غادي نقادو بها وطبقه المقرمشه اللي غادي نقادو بها هذا الكيك ديالنا ان شاء الله. من بعد ما سالينا المرحله ديال الجينواز غادي نمشيو للمرحله الثانيه باش غادي نحضروا الكريم. اول حاجه هنا خديت واحد جوج وراغ ديال الجيلاتين غادي نديرهم في الماء بارد. صافي
صافي غنخليهم يطلقوا ليا مزيان. هنا عندي 100 غرام ديال الشكلاط الاسود، يعني يكون من نوعيه جيده اللي فيه نسبه الكاكاو عاليه، و100 غرام ديال الشكلاط غادي ندوبهم. واول حاجه غادي ندير هي غادي ناخذ، خديت انا هنايا كريم هولالا، هي اللي كنستخدم في اغلب الاوقات، كتجي بنينه وصراحه كتشد دغيا وكتجي مزيانه. هنا اللي بارده يعني تقريبا انا خديتها هذه شي يومين وهي عندي في الثلاجه. الا خديتوها في نفس النهار اللي غادي تخدموا فيه لاطاغت ديالكم، فمن الاحسن انكم ديروها في الكونجيلاتور، اقل حاجه هي واحد ساعتين ديال المكان. صافي خاصها تكون بارده مزيان، غادي نخدموا بها البول حتى هو يكون بارد. ديجا انا دابا اليوم ما درتوش في الكونجيلاتور لان الحال بارد وغسلته يعني وخدمت به صافي، يعني راه بارد. عندي هنايا لا كريم ديالي بارده، فغادي نخويها كامله، يعني انا غادي نديرها كامله. تقدروا نتوما الا كنتو ديروا غير نص الكميه، ربما ديروا غير نص لتر، راه كتباع غير نص لتر. المهم انا القياس اللي صايبت معكم انني غادي ندير فيها ايطرو. في نفس الوقت راني درت هذا بلاتي سميتو السيرو كيوجد، درت فيه الفاني. صافي غادي نخويها كامله معايا هكا. صراحه هكا التحضيرات واخا كتكون تحضيرات كثيره ولكن النتيجه كتكون زوينه بزاف. يعني غتقولوا لي لا واش تقوى التروينه وهذه صافي نمشيو نشريوها واجده، ولكن بصح كتجي غزاله بزاف وكتستحق التجربه منكم. فانا كنفضل الحاجه نصايبها بيديا لانني نشريها. صافي غادي نديرها دابا في الخلاط طلع ليا مزيان، وانا غادي نرجع معكم من بعد ما غادي يطلع ليا، وغادي ندير الشكلاط ديالي يذوب بجوج بان. صافي هنا من بعد ما وجدت الكريمه ها هي، غادي نخلي النص هنا والنص غادي نديرو في هاد البانيو هذا. المهم انا راني خليتها تجمعات حيت درت الخلاط على درجه اللي هي كبيره. تقدروا نتوما ما تخليوها يعني بلا ما تحتاج انها تجمع هكا لانها كتبات لينا ليله كامله في الكونجيلاتور. فتقدروا انكم ديروا غير تبقى هكا زعما جاريه على شويه على هكايا، زعما حتى هكا ما كضرش كما كنقولوا. صافي هنا الطبقه غادي ندير فيها شكلاط البيض بحال دابا هادي، غادي نشد هنا وغادي نخوي عليها شكلاط البيض من بعد ما ذوبته. علاش؟ باش ما كتجيناش غير كريمه بوحدها هكا كناكلو، غير كتجي واحد الطبقه اللي هي بنينه زوينه. فهمتي؟ غادي نستخدم سباتشو وغادي نخلط مزيان باش ندمج ليا داك الشكلاط مع الكريمه. وباش غادي تجيني الكريمه عاوتاني ماشي رطبه هكا ملي كنعط في لاطاغ كتجي غير كريمه، غادي ندير فيها كركاع. المهم نتوما على حسب الذوق ديالكم تقدروا ديروا فيها اللي بغيتو، على حسب الرغبه ديالكم والذوق ديالكم واللي متوفر عندكم في الدار. صافي انا غادي ندير هكا، غادي نخوي عاوتاني الشكلاط هنا مع حدو سخون باش كيعطينا واحد باش كيطلق لينا حتى الكريمه. الاحسن تستخدم سباتشو فهي كتجمع ليا كلشي. نصايب معكم الطبقه اللي غادي تجي كروكون. الطبقه الاولى غادي ندير انا جوج طبقات اللي هما هكا مقرمشين، وحده غنديرها باللوز وحده غنديرها باوريو. المهم الاولى هكا اللي باللوز غادي ندير هنا السكر سنيده وغادي نخليه يذوب يولي كراميليزي.
تقريبا غادي ندير 5 ديال المعالق حتى 6. وغادي نخليه بلا ما نحركو، يعني غنحطو بحال هكا فوق العافيه حتى كيبان ليا انه كيذوب. وعاد من بعد غادي نزيد عليه اللوز. هنا تقريبا عندي شي 150 غرام هكا ديال اللوز اللي عندي. صافي غادي نخلي هذا يذوب يولي كراميليزي وغادي نرجع معكم. صافي هنا ها هو اللوز من بعد ما تكرمل عليا السكر. ضفت عليه اللوز وخلطته مع بعضياتهم، وهنايا حطيته في باطيه كويسون باش يبرد ويلصق ليا السكر مع اللوز. ومن بعد نوريكم شنو غنديرو. انا خلطت الكريمه مع شكلاط الكحل. هنا الكريمه مع شكلاط الكحل. ليطاب اللي بقات لينا هي غادي ناخذ هاد الكركاع هذا وغادي نقطعو هكا بيديا، وغادي ندير كميه هنا مع الطبقه اللي فيها شكلاط الكحل واللي مع شكلاط البيض. هادي غندير فيها الكركاع وحتى غندير فيها الطبيخ. صافي غادي نخلط وغنشوفها معايا. صافي هنا من بعد ما يبس غادي ندير فيها شويه هذا باش غادي نطحنو. هذه طبقه مقرمشه كتجي زوينه بزاف. انا غادي نديرو على 2 كميات كنظن. نطحنو ونرجع معكم ليطاب الثالثه ديال هاد الطبقه اللي كتجي كروكو. صافي هنا من بعد ما قديت الجينواز بدات ليا قسمتها على 2. انا في هاد لاطارت اللي كندير ما كنبغيش الجينواز تجيني كبيره يعني في اطار كامل، فكنبغي انها يعني الكريمه هي اللي تجي في الوسط وتبقى البلاصه هكا اللي تهبط عليها الكريمه اكثر. صافي غادي نسقيها. هنا راني سقيتها مزيان بهذا السيرو اللي صايبت. صافي غادي نشد هكا الاطار على القياس ديال غادي ندير. في هنا بقى ليا واحد الطريف غادي نزيدو هنا. صافي غادي نسقيه. زعما هاد ليطاب ديال انكم تسقيو بالسيرو مرحله مهمه في ليطاب، مهمه بزاف. صافي انا هنايا سقيتها مزيان. نقول لكم الطبقه ديال الجينواز ما تبانش، يعني باش ما تباناش الطبقه ديال الجينواز غادي نكبر هكا الاطار شويه. صافي دابا غادي نبدا. انا غادي ندير الكريمه البيضاء هي الاولى، غادي نخويها لا سمحوا لي. المهم غادي ندير الكريمه الاولى، غادي ندير ديك الطبقه اللي جايه كروكون. ها هي هنا عندي ديال اللوز ها هي. هنا درت داك اللوز وزدت عليه الشكلاط دايب. غادي نحطها هنايا على جينواز مزيان وغادي نطاليها مزيان فوق الجينواز.
هكا شويه بشويه، شويه د الخضر. صافي من بعد غادي نضيف الكريمه. صافي هنا راني درت الجينواز وسقيته مزيان، ودرت الاوريو هنا كيما شفتوا خليته هكا شويه باين. ودابا غادي نكب الطبقه الثانيه ديال الكريمه. صافي نعطرها غير بشويه. هكا بهاد الطبقات المقرمشين، يعني واخا درت انا جوج بهم مختلفين كيعطيونا نكهات مختلفه في لاطارت ديالنا. في نفس الوقت ما كتبقاش تعدي غير كريمه وجينواز، يعني ما كتاكلي شي طارت عاديه، فهكا كتاكلي وكتحسي يعني هكا تبقى الاولى كتلقاي فيها مذاق والثانيه هكا مذاق عرفتو، بصح كتجي فيها واحد المذاق غزال بزاف. كما شفتوا داك اوريو هكا جا كيجي باين وكيدخل في الكريمه في الحشوه. وردوا البال مع هاد النوع ديال الاخر كان غادي يجرحني. المهم صافي غادي نكمل هكا ونقادها مزيان. هاد الطبقه هذه خاصنا فريمون نخدموها مزيان وتجي سطح واحد. علاش؟ لان ملي غادي نديرو داك الكلاصاج ديالنا المغوار ان شاء الله اللي غنشاركو معكم حتى هو يجينا مقاد، يعني ما جينا جهه هابطه جهه طالعه، ويبان فينيسيون زوينه، يعني كمحترفين. انا بغيت نشارك معكم انا خاصنا كيفاش طريقه انني نقادها مزيان. فكناخذوا بحال هذه اولا ديال السيليكون اولا المهم ديالاش، هي اننا خاصنا نخدموها مزيان تجي هكا مسرحه، يعني تمشي ليا دقه وحده والشائط هكا يقول لها شي حاجه كتبقاي تحطي. المهم غنكمل هكا حتى تبان ليا انها ولات عندي سطح واحد. هاد الزائد هذا
كما كتشوفوا كتبان خاصها تبان ليا يعني غادي ليا هكا بحال الشانطي طريق واحده خاصها تمشي. ولا بانت ليا شي بلاصه خاويه نشد الكريمه ونعمرها. يعني هاد المرحله د الفينيسيون مهمه جدا. هي اللي غادي تعطيك داك الريزولطا اللي من الصباح وانت كضربي عليه التماره وانت كتوجدي. يعني باش ملي ما كانتش المرحله ديال الفينيسيون يعني عطيتيها وقت وعطيتيها الخاطر راكي ما غاديش تاخدي ديك الريزولطا اللي بغيتي. صافي انا كنظن صافي راه ولات غادا يعني جهه وحده. انا كنحاول زعما نشوف هكا مزيان. شوف الميزان واش هو هذاك. المهم هكا كنشوف واش صافي غير هذا في ميل واحد. صافي دابا غادي نديرها شي شويه بهاد سباتول ديال السيليكون باش ما يبقاوليش دوك الشنيتفات طالعين. وصافي جربوها، هي كتستاهل انكم تجربوها. فرحوا بها هكا وليداتكم، اولا كان عندكم هكا عيد ميلاد ديال وليداتكم تقدروا ديروها كتجي زوينه بزاف. صافي بحال هكا. دابا غادي نحاول نمسح هذا من الجناب. انا ما غاديش نحيدو. المهم وراها حيت انا كما قلت لكم درت الكريمه قاصحه فكلشي ولا غيتحيد. يعني ما غاديش تجيني صعيبه انني نحيدو نتوما كيف ما كتشوفوا. لكن انا غادي ندخلو الكونجيلاتور بهذا به تتجمد ليا على خاطرها وتوجد باش نجيو المرحله الاخيره ان شاء الله اللي هي الكلاصاج والمرحله ديال التزيين. فوالا البنات دابا لا طاقت ديالنا تقريبا راه من الصباح وهي في الكونجيلاتور ديجا الحال بارد. يعني واخا ما نخليوهاش تبات ليله كامله. وكما قلت لكم انا خليت يعني الكريمه عاقده شي شويه. فدابا في هذا الليل هذا غادي نحاول نديرها الكلاصاج باش ان شاء الله غدا في الصباح نديها معايا تكون واجده. دابا غادي نشارك معكم طريقه الكلاصاج اللي هي سهله وزوينه بزاف كتصدق 100%. خليكم معايا غادي نشوفوا المقادير كما تشوفوا معايا. هنا درت كاس ديال الحليب، غادي نزيد عليه كاس ديال سنيده، وغادي نزيد عليه كاس ديال كاكاو المول. صافي وغادي نخلط مزيان هاد العناصر هذه كامله. هكا نخلطوها مزيان قبل ما نديروها فوق العافيه.
باش كنمزجو دوك العناصر مع بعضياتهم. صافي وغادي ناخذ واحد جوج ورقات ديال الجيلاتين غنديرهم في الماء يطلقوا باش من بعد ما غادي ندير هذه فوق العافيه. طلق لينا غادي نزيد عليها جيلاتين وهي مازال سخونه. صافي نديرها فوق العافيه ونرجع معكم. داكوغ هذا هو الكلاصاج ديالنا هكا من بعد ما خليته غلا واحد مهم من واحد 5 دقائق فوق العافيه. صافي غادي ندوزو الصفايه باش الا كانت شي حاجه ديال الشوائب تحيد. ونخليوه يبرد مزيان باش ان شاء الله ملي غادي نخويوه على لاطاط ديالنا ندوب ناش الكريمه. صافي الا بغيتو تعاودو تصفيوه هكا المره الاولى والمره الثانيه انا غادي نحاول ندير صفايه واحده اخرى تكون رقيقه باش تخرج ليا داكشي اللي ما خرجش من هنايا. صافي من بعد انا حيدت المول درتها هنايا هكا في واحد الشبيكه من الفوق ودرت البلاطو من التحت. الكلاصاج ها هو برد وغادي نخويها بشويه هنا. داكشي اللي طاح غادي نعاود نهزو بالمعلقه باش مازال غادي نعاود نخويه هكا في البلايص اللي بقاو ليا يعني. فوالا البنات هذه هي لاطاغ ديالنا هكايا جات. المهم انا حاولت نزوقها درت هنايا لي زامون ديفيلي وهنا هاد الشكلاط هكايا دوبتو وخديت بابي كويسون كمشو من بعد طلقتو عليه وصافي جاني بحال هكا كيجي هكا مكمش. المهم تيجي بحال شكل الاهرامات صغيورين فيه ولونتو بهاد لا كولور لي ذهبيه وهاد الكرات هادو. صافي هنايا كتبت السميه بالشكلاط البيض في بابي كويسون خديت حتى جمدات وعاد خديت شويه الشكلاط ولصقتها به. المهم دابا راه مازال ما كيبانش البغيون ديال الكلاصاج حيت راه بيتها في الكونجيلاتور لاني غادي نديها لبلاصه واحده اخرى باش ما تذوبلياش في الطريق. هذا مكان فانتم الا كنتو غادي تخدموا بها سوغ بلاص فاكيد غادي يبان الميغوار ديال الكلاصاج. هذا مكان نتمنى ان هاتنا الاعجاب ديالكم وانكم تجربوها وشكرا لكم بزاف.